فما عده اخطاء، tout a été faussé، عدة أخطاء، عدة معناها ظلم، مظالم صارت تحكيمية من القرارات، من الرزنامة، من الأمور الأمنية، المادية، et cetera. قلنا معناها في الظرف هذايا صعيب باش معناها تعاقب فريق في الظرف هذايا تعرض، الناس الكل تعرضت الى مظالم، باش يسقطوا الدرجة الثانيه. هذا اقتراح، مع العلم اليوم النهار الاثنين، قلت البارح تصير مراسله من الجامعة التونسية لكرة القدم، تراسل كل الفرق منهم النجم الساحلي، تطلب في راينا في المقترح هذا في عدم معناها نزول الفرق معناها للدرجة الثانيه. وجاوبنا عليه اليوم 3 الصباح بالايجابي، يعني قلنا راينا ماذا بينا حتى حد ما يسقط السنة، لكن باش تعلم في الظروف اللي عاشتها البلاد كما قلت معناها برشا حاجات ما هيش صحيحه، برشا ناس كل ظلمت، برشا قرارات ورزنامه ما كانتش معناها موفقه، برشا اشكاليات كبيره. لكن تزيد انت تجي قبل deux journées، 5 jours de la fin du championnat، vous faussez le championnat، و bien sûr شكون مظلوم؟ هو فريق نجم الرياضي الساحلي. بالطبع كهيئة نجم الساحلي ديما قلت عدة مناسبات ونعاود نقولها، احنا مطالبين باش نحترموا الهياكل الرياضية نتاعنا و les institutions اللي تسير في الرياضه. فريق نجم الساحلي حتى صارت معناها عدة قرارات ما هي صايبة ومهمشة، ديما نددنا، نقولوا لا نعملوا اعتصامات ولا، ويلزمنا مطالبين باش نحترموا هذايا معناها من المبادئ نتاع الفريق نتاعنا. خسرنا في المقابلة الاولى بعد 14 جانفي ضد نادي حمام الأنف في سوسه، وفما معناها التحكيم ما كانش في مستواه، قمنا صفقنا على الفريق الزائر ضد حمام الانف وصافحنا وشكرنا الحكم. لكن الظهر توا في المدة الاخرى شو نشوف؟ الفريق اللي يحترم الميثاق الرياضي، الفريق اللي معناها ما يقومش باعتصامات وحاجات لا رياضيه، هو حقه يتهضم كما القرار اللي اخذوه المكتب الجامعي البارح، اللي هو قرار يضر الاول والاخير هو النجم الساحلي مضر بالقرار هذا. ولا صارت شفناه معناها فما ناس تعمل اعتصامات واحتجاجات وكلام يجرح، هذيك والله يفك علينا منهم، وتو نحترموهم وتو نعطيهم حقهم à la limite ولا نفريوهم à la limite. c'est grave، c'est très grave شنو ولا صار. مرة أخرى نقول المكتب الجامعي هذا، لأن نقول النجم الساحلي باش يقعد معناها في الاخلاقيات نتاعو، في المبادئ نتاعو، ويحترم الهياكل هذيا، لازم الهياكل هذيا il y a minimum de respect، il y a minimum تاع مصداقيه، نتاع شرعيه. القرار اللي عملوه هذا ما هو شرعي، على اساس تصير اقتراحات من بعد ما توفى البطوله، تصير جلسه عامه، نشوفوا فيها المقترحات هذه الكل، مش والجمعيات هي اللي تقرر، ما هو رئيس الجامعه. احنا تو رجعنا بالتوالي، احنا منذ 14 جانفي نطالبوا باش تكون القرارات معناها شرعية وديمقراطيه و باش نرجعوا بالتوالي توا، ولا رئيس الجامعة هو يقرر يطلع ما يهبطش ولا يطلع عام الجاي باش يسقط 14 بنا شرعيه، بنا صفه. donc المنظمات هذه، les institutions هذوما، مع كل احترامي للاشخاص، نقول ما عندهم حتى مصداقيه، ما عندهم حتى شرعيه. والنجم الساحلي منا وصاعدا مش باش تعرف القرارات نتاعهم. هذا معناها نقولوا بكل تحرز، مش معقول احنا داخلين على سنة مقبله، ال championnat était faussé. نقول لا باش ما ينزلش مبروك عليه، واحنا on est pour، لكن زاد البطولة ما عندها حتى مصداقيه، والمفروض ما فماش لقب نتاع بطوله السنة هذه. تعرف الهيئه، احنا كهيئة فما ناس حاسب فينا، يعني من البارح ما عندكش فكرة الناس معناها les messages والتليفونات، والناس تحب تعمل حاجات، واني باش كيفاش نركح فيهم. الناس تحاسبني خاطر مطالب باش ندافع حق الجمعيه، حق الجمعية مهضوم. bon تسكت، كان تسكت تتضر، باش تتكلم تقول كلام ما فيش احترام للمنافسين ولا شنو ولا صاير عامل ولا. قلت لك معناها وحدك جمعية تحب الحكم هذاك ناخذ بخاطرها. وشو اللي وصلنا للحاجات هذيا؟ خاطر الهياكل هذه الرياضيه، que ce soit الرابطه، que ce soit الجامعه، صارت عندها اخطاء، واليود باش يتبعوا القوانين. كل مرة ناخذ بخاطر الفريق هذاك، هذا الفريق والله يا خويا عنده مسؤولين influents برشا في الرابطه، ناخذ بخاطره. هذه منطقة سخونه، هذه منطقة بارده، هذه جمعية صغيرة ما ناخذوا عليها، هذه جمعية كبيرة فك علينا المشاكل، هذه جمعية عندها برشا فلوس اخويا ربما استراء. وكل مرة تتكرر الاخطاء. normalement من الناس هذه منتخبه باش تاخذ قرارات وتاخذ قرار وتتمسك بالقرار نتاعها. bon، كان القرار هذاك مش صايب، فما لجان اخرى تاع تعقيب ولا تاع استئناف تاع تعقيب باش تبدل القرارات هذه. لكن نطالبوا اليوم ونطلب شخصيا بكل نقول باعماق قلبي، نطلب سلطة الاشراف، نطلب السيد وزير الاول، نطلب من السيد رئيس الدولة باش يعطيو minimum نتاع احترام واهمية للرياضة في تونس. رانا تونس دخلت في حيط، مش داخله، دخلنا في حيط، مشينا في ثنيه اخي من قبل 14 جانفي و c'est très grave. كان الرياضة عندها اهميه، c'est vrai بلادنا عندها برشا اولويات وصعوبات اخرى، والمسؤولين هذوما لاهين معناها، c'est vrai لاهين، عندهم حاجات اخرى اهم من الرياضه. لكن كان هم يشوفوا الرياضة ما عندهاش اهمية وتنجم تصبح الرياضه. احنا déjà قلتها في مناسبات اخرى، الناس هذيك سواء لاعبين، مسؤولين، فنيين واعلاميين، ils ont beaucoup de mérite باش كملنا saison سنة. تثبت شهر اخر جانفي وفي فيري اجتماعات اللي عملناها، وكنا من الساحلي هو من الاوائل اللي معناها نشجعوا ونطالبوا باش ترجع النشاط الرياضي في تونس، باش ترجع الحياة الطبيعية في تونس. bon، ضحينا، الناس كل قسات، الناس كل قسات، ils ont beaucoup de mérite، تعطيهم الصحه. maintenant قسينا، يزينا من ال souffrance هذيا. نعاود نقول، كان الدولة والناس معناها في اعلى الهرم تاع الدولة ما ياخذوش قرارات باش تصير انتخابات، باش تصير هياكل اخرى جديدة نزيهه، ونمشيو مع كل شفافية ومع غير مذارات ونتبعوا القوانين، يا حبذا. ما كانش نعملوا pause ب6 شهور ولا عام اخر، ما فيها باس، فيها حتى مشكل. فما اولويات اخرى، ان شاء الله تجي تتركز حكومة شرعية وفيها ناس تاخذ المواقف الصارمة باش ترجع الرياضة تاعنا. ما كانش هكا معنا وين ماشيين و c'est très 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 grave. يعطيك الصحة سي حامد. هذا كان موقف هيئة النجم الساحلي من قرار نتاع المكتب الجامعي أمس. نشكرك سي حامد على المداخلة نتاعك. إذا.